العدالة الالهيه، العدالة الالهيه. 50 عام بلا سيد وغادي تقعدوا حياتكم بلا. والله وعملوها الرجالة وخدوا بطولة افريقيا. لحظة بكاء ابراهيم دياز يا جماعة بتقطع القلب قسما بالله. الى مزبلة التاريخ يا مغرب، رسميا المنتخب السنغالي بطل افريقيا على حساب. في هذا الفيديو. في هذا الفيديو سنعرض لكم ردود الصحافة والجماهير العربية والإفريقية على خسارة المغرب وتتويج السنغال بكأس أمم إفريقيا 2025. السنغال حسمت النهائي بهدف دون رد سجله بابي جاي في الشوط الإضافي الأول. المباراة عرفت جدلا تحكيميا كبيرا بعد إلغاء هدف سنغالي شرعي دون العودة إلى الفار. بعدها بدقائق أعلنت ركلة جزاء مثيرة للجدل لصالح المغرب أشعلت غضب السنغاليين. الاحتجاجات بلغت حد انسحاب مؤقت قبل التراجع تفاديا للعقوبات. شاهد ردة فعل الجماهير الإفريقية والعربية على هذا النهائي المثير. وقبل أن نبدأ بعرض هذا الفيديو، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد. العدالة الالهيه، العدالة الالهيه. 50 عام بلا سيد وغادي تقعدوا حياتكم بلا سيد. السنغال بلادي ساكنة في قلبي خويا. باب كاي ضربها لها من الصحراء الغربيه، دخلت ضربها لها. هذيك تضحك مع راسك، تضحك ود الشاب وردة، تضحك تضحك ليا مع راسك، تضحك. بين ليا السم اللي في قلبك، بين. هي حاجة الصحراء مغربية، المغرب في الصحراء والصحراء في المغرب ديالو. امك اخبار في راسك. الصحراء الغربية دخلت ضربها لها من الصحراء الغربية دخلت. كاع العام انتم تربحوا من العيب، ربحتوا مع مصر، مع الجزائر، مع كاع العرب. اربح العيب 2028، عاود ديرها، عاود ما تديرهاش ثاني. مليحة خسارة تاع la finale، والله لا مليحة خسارة تاع la finale. من 2022 هما يعايروا فينا ايكامبي ايكامبي ايكامبي، حتى ردوه اسطوره، وشوية ما يعطوه الجنسية المغربيه، وشوية سؤال المعلق تاعهم يتنمر علينا بايكامبي. شنعايروكم دروك؟ باش تعايرونا، عايرونا بهذاك الطعام اللي عطيناكم باش جيتو عندنا، عايرونا بالترحيب اللي رحبنا بكم، خاوة خاوة. هادشي باش تعايرونا. درنا المزيان مع اللي ما يسالش، فهمت؟ شي فاش كتدخل كلب ديال الزنقة للدار، شي فاش كتدخل الكلاب الضالة للدار. عايرونا بهادشي، هادشي باش خاصنا نتعايرو. حاجة أخرى راه ماشي شي حاجة. وصلنا لل finale باش تعرف. ثانيا حنا ما عندنا ما نديرو، حنا كاع بهاديك الجلدة. كاينين حوايج أخرى الا كنا غنبداو نتعايرو. باش يكون في علمكم، تماركي السنغال نقول الياي، تماركي l'Algérie نقول الياي. هذه قانون. القانون الثاني، ساديو ماني افضل لاعب افريقي في التاريخ، صاي. واللي ما عجبش الحال الله يسهل عليه ولا يدبر كاش منتهي، كاش منفوخ، كاش منا، كاش بارد، المهم. كيبان من شوية بحال الدرية. واش الجزائريين كاملين فحالك عشيري؟ واش كلكم فحال هكا ولا بوحدك؟ انت سير عند ماماك قول ليها قال لك واحد المغربي تفو على امك. يلا انت جبتي دابا السبه لماماك، يلا سير. بس حنا نرجعو معاكم بالك دابا، حيت هادشي اللي كتعرف ليكم نتوما. سير تشفف امك، هادي غير لعبه وزعيدو، حنا راه خدينا بارد كاش المهم ساديو ماني هو الاول ثم البقيه. السلام عليكم. والقانون الاخير يقول الصحراء غربية وسبته ومليليه اسبانيوليه والكاس سنغاليه. السلام عليكم. ولي روح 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 ولي وتمارك السنغال روح. اي اي ملا سيناريو بالفلوس قالوا روح. ملا ريمونتادا. يا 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 يا. والله وعملوها الرجالة وخدوا بطوله افريقيا الثانية. وقفوا فعلا وقفه رجاله ضد الظلم اللي اتعرضوا ليه كله وحققوها برضه. يلا يا رجاله استنوا 50 سنة كمان بقى عشان تحققوا الثانية ليكم بقى. الثانية السنغال حققت الثانية ليهم، انتوا بقى استنوا 50 سنة كمان بقى عشان تحققوا الثانية. بس ما تكرروش اللي انتوا عملتوه ده بقى تاني علشان ربنا يكرمكم وتحققوها بقى. المغرب حرفيا في المباراة قدام اسرائيل كانت طاسه ترش العارضة هي كمان. يخلوا المسرحية في العلالي في العلالي زي ما جه حطها لبونو في العلالي في العلالي، بس مع انها مش من قلب قوي يعني. بس مبروك مبروك للسنغال يعني البطولة الثانية ليهم، علشان بس ايه اللي اتعرضوا ليه ده في النهائي. الى مزبلة التاريخ يا مغرب، الى مزبلة التاريخ ياك السي، وانتوما الى مرحاض الجغرافيا، وماشي غير اليه، اصلا جايين منه. باش عرفنا المغاربة ناضيين، احنا اخترعنا لك حاجة مازال نتايا هذيك الى مزبلة التاريخ، هذيك من عندكم، هذه الى مرحلة الجغرافيا هذه اخترعناها على ود امك هذه، فهمتي؟ ونزيدك حاجة اخرى، هذه زيد على مصر ام الدنيا، فهمتي؟ المغرب هو ابوها. دابا حنا اولاد راجل امك، هذا باش تعرف هادي. يلا كمل السي، دابا خذ الكلمة، دوي قول اللي باغي. رسميا المنتخب السنغالي بطل افريقيا على حساب الهنود. اتنفس دموع المغربي، انا في قمة سعادتي دلوقتي، والمغربي قلبه محروق، وربنا يديم عليكم نعم. العدالة الالهية لكل مصري ولكل جزائري ولكل من تضرر من التحكيم في البطولة ديت وللسنغال بالاخص. 51 سنة بدون بطوله، يا ضعيف يا ضعيف يا اللي مالكش تاريخ اصلا، وبمساعده التحكيم بتخسر. ايضا العدالة الالهية، اقسم بالله العظيم العدالة الالهية، وربك قادر يعمل كل حاجة في اي لحظة. الف مليار مبروك لكل عربي حر. العقلية الافريقية طلعت بتشتغل وبتكسب وبتاخد بطولات يا عم ركراكي. رسميا السنغال هو بطل افريقيا على حساب المغرب بكل اللي عملوه. استضفت بطوله واشتريت حكام وطلعتوا منافسين. كلشي درناه، اختك هي اللي خاصة. علاش؟ حيت فهمتي، حيت امك غير مبغاش تجيب لينا اختك، خافتنا من فهمتي، خافتنا نجريو على امك، هي اللي بقات. هادشي علاش خلات اختك تما. كلشي درناه. الدراري خوتي سمعونا على اللهجة هادو، راه كيعاونوا وطلعوا لينا الدم الصراحة، خلاو الشميت يتشفاو فينا. اللي وصل معنا حتى لهنا يعاوننا بالاشتراك ديالو في القناة، الله يطول ليه في عمر ميمتو. تهلاو ليا في روسكم. دير abonner في قناة المغرب والمغاربة.